هاي غسالة عندنا، باعولها من هنا، شوفوا هاي شنو الحالة مالتها. هسه راح اقول لكم، احنا بدلنا لها gear box من داخل، هم راح انزل لكم بيها فيديو. هذا عندها ال switch مالت الغسالة، باعولها، شوفوا الفرة انتو مالت الغسالة كله بهيجي، كله على اليسرى. باعولها، انتبهوا، شفتوها كلها على اليسرى. هاي المفروض لا، فرة يمنى فرة يسرى، فرة يمنى فرة يسرى. هاي شنو السبب؟ السبب يعني ال switch مالت الغسل عاطل، يعني مال الدرجات. باعوله، كلها على اليسرى جاي تفتح. فخليكم ويانا، فراح نفسخها. انا هنا مخليها بالاستقبال لان جو حار، فراح نفسخ، نفتح براغيها. خليك وياي. هذا ال switch، باوع له، هذا هو يعرف، اقول له مالت الغسل. كم خط بيه؟ واحد، اثنين، هذا الاصفر والاحمر واحد، والجوزي بواحدة. باله بيه هو ثلاث وايرات، ثلاث خطوط هذا. وهذا الظهر مالته هم راوي إله، خي يشوفه، هو الظهر ماله، وهذا الوجه مالته، وذن الوايرات اللي بيه. قل له ذن ثلاث خطوط، وهذا واحد موصل منه لهنا، فانت تجيب لنا مثله ونفس اللون ونفس الوايرات. شوفين، ثلاث خطوط. يلا عرفته هسه، فتراويه هو لابو المحل يعطيك عليه نفسه. اخوتي المتابعين، اهلا وسهلا بكم. قلت لكم خليك وياي منتبه. فهذا ال switch هسه جديد، استبدلته جديد. هذا شباب يعني معلومة لأم البيت، هذا ال switch مال التكويك مال الغسل، لا من تكوكو من ناني، باعوله، هذا من تكوكو درجات تيجي تغسل يمين ويسار، لا ترجعوا، من ترجعوا يخرب ال switch. عرفتوا شلون؟ هاي طريقة شي، انتم مثلا كوكو خلوه هو منا يمن يخلص الوقت مالته. يلا هسه هذا شنو العيب مالته؟ عطل من ورا ما يكوكوه، من يريد يخلصون شو يسوون؟ يرجعوه هيك. هذا الشي غلط ما يصير. فهسه جبت جديد راح استبدله، وهاي الوايرات مالته، هذا القديم شلته.